عودة إلياس العمري للواجهة. هاد العودة هادي الكل كيقول باللي العودة ديالو للواجهة السياسية في المغرب كتأشر على أمر جديد كيتعلق بعودة الحروب السياسية بين الأحزاب المحلية، بما فيها حزب العدالة والتنمية وحزب التجمع الوطني الأحرار والحزب المعني أي حزب الأصالة والمعاصرة، اللي كان إلياس العمري كيفتخر أنه كان من المؤسسين ديالو. هذا الوضع الجديد ديال العودة المفاجئة لإلياس العمري كيأكد على أن الكلاشات السياسية يقدر تبدا في الأسابيع القليلة المقبلة، بما فيها بن كيران اللي كيشحد اللسان ديالو. وأظن أن بن كيران اللي فقد الكثير والكثير والكثير من الثقة ديالو من لدن المغاربة منذ ترأسه للحكومة عبر ولايتين، الولاية اللي كملها سعد الدين العثماني. عزيز اخ نوش اللي كيظهر انه كياخذ الامر بجديه كبيره، وكنلاحظوا بانه كيحاول ما امكن ما يردش على الكلاشات السياسيه، وكيقوم بالانشطه ديالو بعيدا عن الاعين وبعيدا عن الجماهير، وكيستغل فقط حضور الكاميرات ووسائل الاعلام المنتقاه لحضور اللقاءات ديالو. بعكس الياس العمري وعبد الاله بن كيران وادريس الشقر ايضا، اللي ما خصناش نساو عن حزب الاتحاد الاشتراكي، اللي كيختاروا اماكن عموميه للحديث والقيام بالتراشقات السياسيه. الكثيرين كذلك ربطوا عودة إلياس العمري بتقوية حزب الأصالة والمعاصرة في المغرب. هذا الحزب اللي كيعيش مؤخرا واحد تشرذم كبير منذ ترأسه من طرف عبد اللطيف وهبي، وكذلك مجموعة من القيادات ديالو تخلوا على هذا الحزب هذا والتحقوا بحزب التجمع الوطني للأحرار اللي كيقوده الآن رئيس الحكومة عزيزة خنوش، اللي عنده اصطدام كبير مع الشعب. غالبية الشعب اللي كيقول باللي في مرحلة عزيز أخنوش الحكومية عرفت الأسواق واحد الزيادة في الأسعار وعرفتها، في حين أنه هو كيقول بأن هذا مرتبط بجائحة كورونا والحرب الروسية الأوكرانية وعدة مسائل أخرى. كذلك ما نسوش بأن العمري حاول أنه يرجع ويبان في مجموعة من المهرجانات واللقاءات، بما فيها مهرجان اللي كانت قام مؤخرا قناوة في الصويرة، مهرجان اخر تيويزا في طنجة اللي بان فيها العمري. هذا الشيء كيبين باللي العمري كيحاول ما امكن يعاود يفتح بيبان السياسه في المغرب، اللي اظن انه تسدات عليه ما جعلوا انه يغادر المغرب واتجه نحو اسبانيا ومن ثم لتركيا، حيث قام بزراعه الشعر ومشى ارتاح وعاد ارجع. هاد الكلاشات السياسيه كطرح تساؤلات: واش كتخدم القضايا ديال المغاربه او لا كتزيد طينه بله وكتزيد الضبابيه والتضليل الاعلامي؟